اي واحد كتعرفوا عنده باك هذا العام، عنده بكالوريا ولا عنده bac libre وباغي يمشي المانيا هذا العام، خذ راه دي المانيا واحد ال plan زوين، واحد الثغرة زوينة ديال Ausbildung، التكوين المهني. غادي تعطوك تاخذ فيزا، طلب فيزا بانك تقلب على Ausbildung في المانيا، وهاد الفيزا ما غاتفوت 6 شهور، ما تعدى 6 شهور، و mais غادي تلقاها عندك الحق. ديك الساعة غادي يقلبوا لك فيزا ديالك ديال باحث عن تكوين مهني الى فيزا طالب. الشروط ديالها هو انك خاص يكون عندك B1، B1 اللغه، وخاصك تكون قريتي اللغة في معهد اللغة الالمانيه. كاين واحد اللي معترفة بقنصليه المانيه، سميتو جوت، معروف في كازا، كاين في البرانس، ربما كاين في مدن اخرين. المهم انا غندوي على كازا حيت كازا تنعرف واحد هو اللي كاين معترف به. راه واخا غدوز اللغة الالمانية في شي معهد اخر ما غيقبلوش ليك، خاصك دوز ال test ديال اللغة في هنايا في جوت. من بعد غتدفع فيزا ديالك، كيطلبوا لك واحد الضمانه، ضروري واحد الضمانه، شغل غيضمن لك المانيا ولا في المغرب. ضروري خاص تكون واحد الضمانة من هنا ولا من لهيه. من الاحسن تكون ضمانه من هنا، ولا كنتي كتعرف شي واحد في المانيا يقدر يتعامل معك، يعني يقدر يضمنك باش تجي لالمانيا. خاصو يبلوكي لك شي فلوس، شي تقريبا شي 9 المليون صرف اورو يبلوكا لك في ال compte وصافي. ديك الساعة غتسهل لك المشي. هذه ثغره زوينة الدراري بالنسبة اللي باغي يمشي للالمان. والالمان دابا محتاجه اليد العامله ومحتاجة شحال من. يقول لي شحال من واحد يقول لي لا راه كاين حراقه تما وكاين لاجئين، ما بغاو، هما كيبغيو بان يجي قانوني. اوروبا كامل كيبغيو بان يجي قانوني، واخا تقول لي راه كاين بزاف المغاربة تما وعندهم البكالوريات وكيدوروا تما، واخا هكذاك ما غيقبلوهمش، هما باغيين من يجي من المغرب يجي قانوني. المهم الثغرة الاخوان انا عطيتكم غير هذه for sure، هذه متاكد منها. خاصكم غير تاكدوا منها، تمشوا للموقع ديال السفارة والقنصليه ديال المانيا في الرباط باش يعطيكم معلومات اكثر على هذه اللعيبة هذه. المهم هذه ثغره زوينة وما بقاش ديك الصعوبة بزاف باش تاخذ فيزا ديال المانيا، ولات قضية ما بقاش صعيبة بزاف مقارنة مع 10 سنين اللور، 20 عام اللور كانت شوية صعيبة وكانت قاصحه، mais دابا ولات تتسهل شوية وما بقاش صعيب. هاد اللعيبة دايرينها غير مع المغرب ودينا مع تونس، دينا مع المغرب وتونس، حيت تونس هما عندهم واحد العلاقة طيبة مع الالمان حتى هما. المهم هاد اللعيبه، المهم اي اخوان، اي واحد كتعرفوا عنده بكالوريا العام معول باغي يمشي للالمان، هذه هي الثغرة ليك اخي. ما عليك غير تقرا اللغة من بعد البكالوريا، ولا قراها دابا تشد الباك مع والله يسهل على اي واحد الاخوان.